تسجيلات الأوطار. بسم الإله الحي بتكلم وجود للي بهم طيبة وثناء عز وجود وأحلى النقور الطيب بتثبت وجود كنعان في عز الثرى وأوطاننا. عيوني عيوني وين تمعي على الناقور ميلنا وجدنا أو قلنا من معانينا وجدنا أو دير تبين الطيب وجدنا لسكنها وبالإماء عمر تراب يا عيني دارك يا ابو المعتز ربعك هالهلو ونجوم بالعلياء لاجلك هالهلو الناقورة دلت خير يغلو هالهلو هالناقورة العطر الاوطاننا العيون عيون وانتم عيون يا صدام القمر عالدار هالهال وإلو بمعتز دل الفرح هالهال النقورة بالعرب هالناس هالهال الحشامي والكرامي والرحاب يا يا نادي يا ابو معتز ناجي لك بدار لبي لدعوتها على موعد مدار والخير كل الطيب هالعالم بدار آلي حشيش احبابنا وقرابنا للعيون عيوني وانتو عيوننا اوفا اوفا
طوبى لداركم يا بي معتز، طوبى لداركم يا بي معتز، انا فيها عمر العمر معتز. اوف اوف ولا تسكر لباب الاي معتز، ولا لا تسائل ترد الطلب. قول يا ابو نادر قول. سوى باب المعتز معتز، وان شاء الله لغير الله معتز. وعامر بيتكم يا بي معتز، ان شاء الله بتفرح باقي الشباب يا بوي. الله يا عم تصرف. السعد كله بكم يا آل سعد، السعد كله بكم يا آل سعد، زدتم فؤادي في ملاقيكم سعد. وخير الأصايل في ملاقيكم سعيد، واسرجع خضر ذياب تاج بهنا للعيون عيون، وانتم عيون. في بيت السعد تم اليوم سعدي، ولكم درحاب لاح اليوم سعدي، ولمن يعتز جاي اليوم سعد بسواعد سلة السوف الشطاب. احيا صدام، مين اللي برجولي صدمك؟ صدام في يوم رجولي صدمك، غير اللي دمه بالمعارك صدمك. روح يا عذول وفي بركتك صدمك، ما اكعك رمانك رضي يا اسنا. للعيون عيوني وين توم عيوني يناي. اجتمعنا بالنكور ابن صدام، ونتعراسهم يا بي صدام، وقدر ما درعك المدروع صدام، الك هبي على بلاد العرب يا عين يا عيني. قلب الناقورة ابن اعتز، بابو معتز الناظر بالكرم يا ابو معتز، وبالدنيا مالك ناظير. كرم يا ابو معتز بالدنيا مالك ناظر، بالكرم يا ابو معتز والهيبي مالك ناظر. هل يا ابو المعتز بهالدار باسمك نكريم الزوار، حلينا شب وختيار القينا بساط التقدير. وبالكرم يا ابو معتز والهيبي مالك ناظر، بالكرم يا ابو معتز والهيبي مالك ناظر. دارك مبني باركان ممتون باعظم عمدان، واللي بيوردها عشان بشعر حاله عالغادي. هلا والكرم يا ابو المعتز وبالهيبي مالك ناظر.
الجينا فرح ابو صدام واكرمنا الناس الكرام، غنينا فن وانغام ومن الحان العصافير. هي بالكرم يا ابو المعتز وبالهيبي مالك نظير. اهلا وسهلا بالضيف، عنا اليوم بحفله وكيف، قوموا تلوح بالسيف من صغير ومن كبير. هي بالكرم يا ابو المعتز وبالهيبي مالك نظير. وبالكرم يا ابو معتز وبالهيبي مالك نظير. الجينا على الناقورة، هالناقورة الاسطورة، بقلبي الها صورة وبقالبها انا الاسير. وبدارك يا ابو المعتز والهيبي بالكرم يا ابو المعتز وبالهيبي مالك نظير. اهلا وسهلا بالضيوف، لو ميات ولو الوف، اللي بدي الحروف اغني حتغني وطير. بالكرم يا ابو المعتز وبالكرم يا ابو معتز والهيبي مالك نظير. هل يا ابو سليم بقدره لنثر لك اشعاري نثره، رح غني لك مثل البحر واهدور بصوتي هدير. وبالكرم يا ابو معتز والهيبي مالك نظير. وبالكرم يا ابو المعتز احبوبنا يا ابو سليم، يا كريم ابن الكريم، اسمك حطيب لكم قيامة كل النواطير. ايوة الهيبي مالك نظير. اجينا بصدق المشاعر، غنينا للاكابر، لما بشوف ابو النادر او بعيونه بقرة التبشير. هي بالكرم يا ابو معتز وبالهيبي مالك نظير. دير بالك يا ابو النادر في المشروع وعتغامر، ولا تعمل ميت الظافر، في البلد تعب الوافير. يا ابو الدماي وقوفي، يلي بتسهر ليلي في الشداعي للشمسي، ايما نورك النا منير. احنا نغني انتو ردوا، وعاياديكم شدوا، كل واحد يشدد زندو، بتصير الحفلة احلى بكثير. يلي بدك تجني الريبح، خلي لي وجهك سامح، واللي بيبذور القامح او لا يمكن يحصد شعير. بالكرم اليوم اللون بغير اللون، ذهب مزخرف ومزيون، هاي دعاية تليفون ولا مشروع التصوير. او بالكرم الا ان بكل المعمورة، غنينا وبالشعورة، نتغزل بالناقورة ونعطيها شعر ونثير. يا محلى هاي القعدات، لما بتسمع الردات، ملايكي فوق العلبات ومن تحتها الشحرير. وبالكرم على هالقعد الذكرى محمود، طيحت لك روح بنجود، فيها الخير وفيها الجود وفيها الطيب والتقدير. عند الاحبة عمات، وردنا تتحنى، وباسمها نتغنى ونحييها بالتقدير.
الين كورة بحييها وبعشق لا اهاليها حتى عيوني بهديها او ما تابت اشر تأشير. بغني وصوتي مسموع مرفوع وما هو ممنوع رغما عن انفو جلبوع حيطلع اخر اسير. كرم يا الا نحنا ما هبنا الطالك نحنا اجمل من شافك نحنا الحافرنا النافك بالمعالق والمسامير. هلا كلش يعني العدوين البتراكض مساجين على الشاشة نايمين وعلى البرج طراطير. الاعادي بيظلمونا وبالسجن بيسجنونا صاروا يبني حكمونا من حكامنا الطراطير. بعد المعالق يا عمي احترمناهن عالكمي بعد المعلق يا عمي احترمناها عالكمي الدا بتزورني امي بدا وصيها عكفكير. قلبي الواضع يلي بتدرى الواضع يا ابني اقرا لا يمكن تطلع الاسرار الا بهب الجماهير. احنا ما بنعمل تاسيس للدولة وناخذ رئيس الا بقتل الجواسيس من جنين الى سعير. الشعبنا جبار وحيد والناصر حلفو اكيد نحنا بنقدم شاهد وهم يطلعوا مشاهير. يا رب العالي الجبار اخر اسير الاحرار يكتبه طالع عجدار يحرق عظمك يا شامير. يا رب قصدك يا ابني بالزنزاني يكتب يحرق سجاني ويحرق ملوك العربان اللي ذلتهم قل دمائر. في عندك عالم حرة الله اللي فيهم ادرى وفي عالم شغل الاجرة وبنشاروا بالدنانير. اي للنجم السوداسي بنعقد قمة وملها هي جامعة العربية 22 غفير. وايل منهم اسيرين هي يا رب العالمين ينجوا ويجوا عفلسطين يخلصوا من الزنازين واحنا فيهم مغرامين تكريما الهم الاثنين لازم حتى العروسين يلغوا كيات التصوير. كل شي ولا تلغي الحفلات فيها بنعمل هتافات بكفينا القرارات من الكبير ومن الصغير. شو بدك بالخازيني وقانون الفلسطيني خذ قرار من الموريني وشو ما بده بيصير.
انا بدي غني لفنوني وبدي افرح لضعوني، ما بدهم يمنعوني لو بيطخوني بالتسفير. يا رب تحرر هالاوطان وتذل لنا الاستيطان وتكسر الف السجان ويعودوا لنا المغاوين. اوف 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 اوف.